بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم؟ سؤال من الله تبارك وتعالى لخلقه وعباده، يراد به الإنكار والتعجب من فعل الناس. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم؟ كيف يمكن أن يتأتى للإنسان أن يكفر بالله تبارك وتعالى؟ هذا خطاب الجميع ممن يكفر بالله تبارك وتعالى. وكنتم أي أيها المخاطبين أمواتا، إما أمواتا يعني عدم، لم تكونوا، ولا عدم موات، وإما أمواتا أي مادة ليست فيها حياة، كما كان الشأن في آدم أبو البشر عليه السلام، فإن الله تبارك وتعالى خلقه من تراب، من طين هذه الأرض، والطين والتراب مادة هابطة خامدة لا حياة فيها. ثم إن الله تبارك وتعالى سواه على صورته ونفخ فيه سبحانه وتعالى من روحه فكان بشرا سويا. ثم إن الله تبارك وتعالى خلق زوجه حواء من ضلع من أضلاعه. ثم إن الله تبارك وتعالى بث منهما رجالا كثيرا ونساء. بداية الخلق هذه النطفة، وقبل النطفة كان الإنسان إما عدما لم يكن موجودا، وإما غذاء تحول هذا الغذاء في الأنثى وفي الذكر وأصبح منه مادة الخلق، الحيوان الذي يأتي من الذكر والبويضة التي تأتي من الأنثى، ثم أنشأ الله تبارك وتعالى من ذلك هذا الإنسان الخلق. فيكون الموات إما العدم الذي سبق الإنسان، كما في قول الله تبارك وتعالى لزكريا: وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا، لم تكن شيئا وخلقتك، فلما تستعجب أن يوجد الله تبارك وتعالى منك الولد ومن زوجك بعد الكبر؟ فلم نكن شيئا وخلقنا الله تبارك وتعالى، وكنا قبل أن تنفخ فينا الروح من مادة يمكن أن توصف بالموات، لأنه ليست فيها يعني الحياة. فيخبر الله تبارك وتعالى عنا وأننا ليس وجودنا وجودا واجبا، بل إننا وجود ممكن، لم نكن وكنا. فيقول الله تبارك وتعالى: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم؟ فأنتم لم تكونوا شيئا ثم أوجدكم الله تبارك وتعالى. والضرورة
لا شك أنها تلجئ كل ذي عقل أن يعتقد بأن له موجد أوجده، وأنه لا يمكن أن يكون قد أوجد نفسه، فإن الإنسان المخلوق لا يوجد نفسه، ولا أن يكون قد أوجد من غير موجد بلا شيء هكذا بدون أن يكون له موجد. استحيل هذا في بداهة العقول أن يوجد شيء، وخاصة إذا كان هذا الشيء منظم مرتب منسق محكم البناء بدون أن يوجده موجد. فهذا تدفعه بداهة العقول. أي عقل يدفع أن يرى شيء فيظن أنه وجد بغير موجد، فالمخلوق لا يوجد نفسه، وكذلك لا يمكن أن يوجد بغير موجد، إذا له موجد، كما قال جل وعلا: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. والحال أنه لم نخلق من غير شيء ولسنا الخالقين، إذ لنا إله. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم. وهذا معلوم لنا، معلوم لكل إنسان ذي عقل أنه قد وجد قبل أن لم يكن ميتا، والمحيي هو الله سبحانه، فأحياكم. قال جل وعلا: ثم يميتكم. وهذه يصدق بها الجميع، فإن هذه من الضرورات كذلك التي لا يمكن أن تدفع، وذلك أنها أمر يعني مستقر متواتر، أن كل حي إلى موت. ثم يميتكم ثم يحييكم، إخبار منه سبحانه وتعالى. وهذا ينبغي أن يكون كذلك من بداهة العقول، فإن هذا ثابت بالخبر الصحيح من الله تبارك وتعالى، الذي معلوم في بداهة العقول أنه هو الذي قدر على الإيجاد وعلى الإحياء. إذن يحييكم، هذا في قدرته وفي مكنته سبحانه وتعالى في إمكانه. ثم إليه ترجعون، ثم إليه ترجعون، مرجع الخلق بعد ذلك إليه، وذلك لفصل القضاء وليأخذ كل جزاءه. فهذا إخبار من الله تبارك وتعالى. فالله يعجب يعني من يسمع ومن يقرأ كيف يعني يصح للإنسان أن يكفر بالله، الله الذي خلقه من العدم على هذا النحو، والذي أوجده، والذي هو يميته وهو يحييه ومرجعه إليه. يعني إن الكفر بالله تبارك وتعالى الذي هذا شأنه أمر فظيع عظيم جدا. أولا أنه جحود ومكابرة ورد لضرورة العقل، ثم إن وراءه ما وراءه من المسؤولية العظيمة والعذاب العظيم الذي ينتظر المكذبين. فهذه كذلك يعني من يعلم أن وراء هذا الجحود والكفر هذه العذاب العظيم، كيف يكفر بالله؟ يعني كيف تكفر بالله تبارك وتعالى والحال أن الله هو الذي خلقك، وأنه هو الذي يحييك وهو يميتك وسيكون مرجعك إليه لتلقاه. فهذا تفظيع وتهويل من أمر هذا الإنسان الكافر، أنه كيف يتأتى الكفر منه والحال يعني أن الأمر على هذا النحو. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. ثم وصف الله تبارك وتعالى، استطرد في وصف نفسه جل وعلا فقال: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. أيضا هذا ربكم الذي خلقكم على هذا النحو من العدم، والذي هو يميتكم وسيحييكم وترجعون إليه. كل هذه الموجودات التي ترونها والتي لا ترونها مما حولكم الله خالقها. وهذا كذلك إخبار من الله تبارك وتعالى، وضرورة العقل تلجئ إليها.
وتدفع كل ذي عقل أن يلجأ إلى هذا، وذلك أن هذا الذي يعني حولنا لا شك أنه خلق محكم بديع، ومن يدعي أنه قد خلقه؟ لا يدعي أحد من المخلوقين بأنه خالق هذا إلا وكان كاذبا، كما فعل فرعون مثلا، كما فعل نمرود. لا يدعي يعني أحد غير الله تبارك وتعالى أنه خلق شيئا من هذا الوجود إلا وكان كاذبا، وظهر كذبه، ولم يعني يخبر بهذا إلا الرب الإله سبحانه وتعالى. وكذلك من ادعى أن هذا الموجود بغير موجد فهو كاذب كذلك، يرده بداهة العقول. فإذا قال إن هذه الشمس قد وضعت في مكانها بغير موضع لها وبغير من وضعها في هذا المكان، وإن النجوم وضعت في أماكنها هكذا دون أن يكون هناك وراءها إله قوي قادر عليم وضع كل أمر على هذا النحو في نظامه ورتب هذا الكون، استحيل هذا. وكذلك أن يكون يعني هذه الأرض بسطت على هذا النحو ووزعت إلى يابسة وماء ونظمت أحوالها بهذا النظام المحكم البديع بغير يعني فاعل، فإن هذا يعني أمر عجب تدفعه بداهة العقول. هو الله سبحانه وتعالى الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا، كل ما في الأرض من حبة الرمل الصغيرة إلى يعني الأمر العظيم، الجبل العظيم، البحر المحيط، ما بثه الله تبارك وتعالى في هذه الأرض من الكائنات، مطرها، شجرها، رزقها، بحرها، برها، الله تبارك وتعالى خالقه. وهذا بيقين بهذا الخبر، وكذلك بيقين ضرورة العقل أن الله الذي لا إله إلا هو خالق كل هذا. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا، والأرض هي هذا يعني الكوكب الذي نعيش عليه. جميعا تأكيد لكل المخلوقات. وقلنا إن خلق تأتي بمعنى قدر وسوى، وتأتي بمعنى يعني أخرج من العدم. فالإخراج من العدم لله تبارك وتعالى، والخلق والتقدير كل مخلوق الله تبارك وتعالى هو الذي أعطاه صورته وهيئته وشكله، فالله خالق كل شيء. الإنسان إذا نسب له الخلق إنما هو يعني خلق الأشياء التي يصنعها ويمارسها، ويسمى هذا خلق كذلك في اللغة، كما في قول الله تبارك وتعالى عن عيسى عليه السلام: أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير. هذا فعل عيسى، أخلق لكم من الطين كهيئة الطير، يعني أصور صورة من الطين. ومن صور صورة فهذا يعني خلق هذه الصورة. أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. فالنفخ من عيسى وكونه يكون طيرا خلقا فبإذن الله تبارك وتعالى، أن هذا بإذن الله جل وعلا. فالمخلوق يخلق ما هو مكنه الله تبارك وتعالى به، يخلق ثوب، يخلق سيارة، يخلق أثاث، يخلق هذه المصنوعات والمخترعات له. وأما الخلق بمعنى يعني كل الإحياء فإن هذا لله تبارك وتعالى. والخلق كذلك الإبراز من العدم هذا لله، لا يستطيع أحد أن يبرز ذرة من العدم، كما قال الرب تبارك وتعالى، جاء في الحديث القدسي في شأن المصورين: أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون، يقال لهم أحيوا ما خلقتم، يعني الذي صورتموه أحيوه، أحيوا ما خلقتم. والله قال: فليخلقوا ذرة أو ليخلقوا برة أو ليخلقوا شعير. يخلقوا ذرة نملة، لا يستطيع البشر أن يخلقوا نملة،
بمعنى أن يعطوا الحياة لها. ممكن يصوروا نملة ويشكلوها، لكن أن يعطوا الحياة لها لا. وكذلك برة، حبة قمح توجد من العدم، يستحيل، هذا لا يخلقها إلا الله تبارك وتعالى. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا، يعني إبرازا من العدم، وكذلك يعني تصويرا وتقديرا على هذا النحو. الذي أعطى كل شيء خلقه سبحانه وتعالى ثم هدى. ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. استوى في لغة العرب تأتي أولا بدون تعدية، لا تعدى بحرف ثم تتعدى بحرف. حين تتعدى بالواو وتتعدى بالباء وتتعدى بعلى وتتعدى بإلى. فاستوى تأتي بمعنى اكتمل الأمر، كما نقول استوى الطعام. استوى الطعام يعني بلغ حده ونضجه. ومنه قول الله تبارك وتعالى حتى إذا بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. واستوى يعني بلغ حده من كمال الخلق. هذا عن موسى عليه السلام، يعني كمال شدة بنية القوة، وكذلك يعني بناء العقل. وأما استوى إلى بمعنى عمد وقصد، واستوى على بمعنى على وارتفع، كما في قول الله تبارك وتعالى لتستووا على ظهوره وخلق لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره، يعني تعلوا وترتفعوا على ظهوره اللي هو الفلك والأنعام، ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. وقد جاء الاستواء منسوبا إلى الله تبارك وتعالى بحرف إلى وبحرف على. فهنا في هذه الآية ثم استوى إلى السماء، وجاء الاستواء بحرف على الرحمن على العرش استوى. الاستواء هذا لا شك أنه صفة من صفة الله تبارك وتعالى، نسب الله تبارك وتعالى نفسه إلى هي تليق بذاته تبارك وتعالى، كسائر أنواع ما وصف الله تبارك وتعالى به نفسه من الصفات ومن الأعمال سبحانه وتعالى. فأفعال الله تبارك وتعالى لا تشبه أفعال المخلوقين، وصفاته لا تشبه صفات المخلوقين. فكلامه الله نسب لنفسه الكلام، يتكلم لكن ليس ككلامنا، وسمعه وبصره ليس كسمعنا وبصرنا، ومجيئه ليس كمجيئنا. وجاء ربك والملك صفا صفا هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام. فنسب المجيء إلى الله والإتيان إلى الله تبارك وتعالى. فإتيان العبد غير إتيان الخالق سبحانه وتعالى، وكذلك استواء العبد غير استواء الخالق سبحانه وتعالى. استواء يليق بذاته سبحانه وتعالى. ولذلك لما سئل الإمام مالك عن الاستواء على العرش كيف استوى، قال الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة. فذات الله لما كانت غير معلومة لنا فلا يسأل عن الله بكيف، لا نقول كيف استوى ولا كيف يتكلم ولا كيف يسمع ولا كيف يبصر، بل نؤمن بصفاته سبحانه وتعالى كما أخبر عن نفسه، ونعلم أن الله ليس كمثله شيء وأنه هو السميع البصير سبحانه وتعالى. ثم استوى إلى السماء، جاء في قول ابن عباس أنه على وارتفع سبحانه وتعالى، عمد إلى السماء، السماء العلو. فسواهن 7 سماوات. سواهن يعني أنه عدلهن وقضاهن، والتسوية هي إتمام الخلق على الصورة التي يعني أتمها الله تبارك وتعالى وصورها الله عز وجل. 7 سماوات. حقيقة هذه السماوات ال7 لا شك أنها مجهولة لنا، فإننا لا نعرف حقيقتها ولا المادة التي يعني صنعها الله تبارك وتعالى منها. نعلم مادة الأرض، لكن ما مادة هذه السماء وما هو شكلها، فهذا أمر لا شك أنه فوق عقولنا، لأنه مهما أخبرنا الله تبارك وتعالى بأنه مهما نظرنا في السماء فإنه يبقى نظرنا يعني قاصرا وحسيرا. قال فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
فالبصر بصر الإنسان وقدرة الإنسان تظل عاجزة وقاصرة أن تبلغ يعني مبلغ السماء، وأن تعرف السماوات التي خلقها الله تبارك وتعالى كيف صورتها وكيف خلقها. فهذا إخبار من الله تبارك وتعالى أنها 7 سماوات، ولا شك أن طبعا تفسيرها بأنها الكواكب السيارة هذا خطأ، بل هي سماء سقف محفوظ وطبقات بعضها فوق بعض، وهي فوق لا شك فوق إدراك البشر، كما قال جل وعلا: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر، يعني مرة تلو مرة إلى السماء هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. فأخبرنا سبحانه وتعالى بأنه سوى فوقنا 7 سماوات، وأخبر أنها طباقة، يعني طبقات فيه الثانية فوق الأولى والثالثة فوق الثانية وهكذا. وهو الرب تبارك وتعالى بكل شيء عليم، يعني مع هذا الخلق الواسع المتنامي المتباعد تباعدا لا تدركه العقول، إلا أنه الرب سبحانه وتعالى عليم بكل شيء. عليم صفة مبالغة من العلم، أي أنه لا يعزب عنه سبحانه وتعالى من خلقه شيء، كما قال تبارك وتعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ورقة شجر. وهذا عمل يعني يتكرر ملايين الملايين من المرات كل ثانية، ولا يبه الناس بسقوط أوراق الشجر خريفا أو شتاء أو صيفا. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض مختفية ولا رطب من الأشياء ولا يابس منها إلا في كتاب مبين. فالله تبارك وتعالى بكل شيء عليم، أي لا يخفى يعني عنه شيء من خلقه جل وعلا. وهذا يأتي بعد هذا السؤال الذي فيه تعجيب وإنكار: كيف تكفر أيها الكافر بالله تبارك وتعالى والحال أن ربك هو الذي خلقك على هذا النحو؟ كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم؟ ما كنت شيء، كما قال يعني صاحب الجنتين، كما قال الرجل لصاحب الجنة، الرجل الفقير لصاحب الجنة المتبطر المتعالي بجنته، قال له: كفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا؟ يعني كيف تكفر بهذا؟ فالله خلقك من تراب أصل الإنسان، هذا هو آدم، ثم من نطفة كل إنسان، ثم سواك رجلا، أنت أصلك نطفة، ثم جعلك الله تبارك وتعالى رجل على هذا النحو. كيف تكفر به؟ كيف تكفر بالذي خلقك؟ والله يقول: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم، هذا فعله، ثم يحييكم ثم إليه ترجعون في النهاية، وتكفر به وأنت ستقف أمامه كفاحا، وجهك إلى الله تبارك وتعالى، كما في الحديث: ما منكم إلا وسيكلمه ربه ليس بينه وبينه حاجب أو ترجمان يحجبه دونه، فيقول له: ألم يأتك رسولي فبلغك وآتيتك مالا وأفضلت عليك فما قدمت لنفسك؟ الله الذي سيخاطبه. يقول النبي: فلا ينظرن أيمن منه فلا يرى شيئا، ولا ينظرن أشأم منه فلا يرى شيئا، ولا ينظرن تلقاء وجهه فلا يرى إلا النار، فاتقوا النار ولو بشق تمرة. فالله يقول: كيف تكفرون بالله؟ كيف يتأتى من الإنسان الذي خلقه الله تبارك وتعالى وكان عدما أن يكفر بإلهه وخالقه ومولاه؟ كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون؟ هو الله تبارك وتعالى الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. فكل ما عندك مما يعني تعتز به وتتكبر به وتستغني به الله خلقه، بل خلق كل ما في هذه الأرض جميعا. ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات
خلقهن وسواهن تسوية ببناء محكم، كما قال جل وعلا والسماء بنيناها بأيد، يعني بقوة، وإنا لموسعون، وهو بكل شيء عليم. ثم قال تبارك وتعالى الآن بعد هذا الخطاب يعني قطع الله تبارك وتعالى يعني العذر كل معتذر، وكشف حقيقة الكفر بالله تبارك وتعالى، وأن الكافر معاند جاحد مكابر، وأنه لا شيء يستند إليه، ما في أي يعني استناد يستند إليه، وأن حاله مزري. وكذلك مما يعجب حاله أن يكفر الإنسان بربه الذي هذه صفته، يكفر الإنسان بمن خلقه ومن يحييه ومن يميته ومن مصيره في النهاية إليه. ثم قال جل وعلا بعد ذلك: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. هذا إخبار من الله تبارك وتعالى عن بدء هذا الإنسان، قصة الوجود الإنساني كيف بدأ. فأول هذا الأمر أنه كان في علم الله تبارك وتعالى، ثم أعلم الله تبارك وتعالى الملائكة بمشيئته وبإرادته سبحانه وتعالى في أن يجعل في هذه الأرض خليفة الإنسان يكون فيها. قال جل وعلا: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قال أهل اللغة أنه إذ هنا يعني منصوبة بفعل مقدر، يعني أذكروا إذ، أو أذكر إذ. اذكروا إذ قال ربك للملائكة، قول من الله تبارك وتعالى، والله تبارك وتعالى يتكلم بما شاء كيف يشاء سبحانه وتعالى، والقول من صفاته جل وعلا. ربك هذا حديث للنبي صلى الله عليه وسلم، ورب النبي هو الله سبحانه وتعالى خالقه. للملائكة، الملائكة عالم من العوالم التي خلقها الله تبارك وتعالى، والله هو رب العالمين سبحانه وتعالى، عالم أكبر وأعظم من عالم البشر عددا وقدرة وقوة، وكذلك يختلف عن البشر نشأة، فإن الله تبارك وتعالى خلقهم من نور، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: خلق الملائكة من نور، وخلق الجان من مارج من نار، وخلق الإنسان مما وصف لكم، يعني مما وصفه الله تبارك وتعالى لنا، وهو أن بدء خلق الإنسان إنما كان من الطين. هذا العالم عالم الملائكة عالم أكبر وأجل وأعظم من الإنسان. ولتفصيل هذه الآية حديث آخر في الحلقة الآتية إن شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.